خوتي المغاربه، عاونوني. الملك، لاله سلمى، السبيطار دايرة لينا وما معاونيناش. راني مشيت عند السميني، طلب مني 100,000 باش غادي ندير انا هاد العمليه، وانا راني ما عنديش. وهو خاين خدام تما وقال لي جي لل clinique. علاش انا غادي نجي لل clinique ويدير لي العملية 100,000؟ هو خدام في السبيطار ديال بني ملال، يجي يديرها ليا تماك، خدام خدمته هذيك يديرها ليا. علاش ما يديرش ليا، يفتح ليا تماك؟ هو قال يجي لل clinique وعطينا 100,000. انا ما عنديش 100,000. ومشيت انايا درت القهاوي وجمعت الفلوس، ما كاملينش ليا باش ندير انا ديك العمليه. يلا جمعتها، يلا كاع ما كملت 2000 ريال، كي غندير ليها انايا؟ تعطوني عا بالدرهم. علاش؟ عاونوني يا الخوت، عاونوني، عاونوني يا الخوت، الله يرحم والديكم. انا راه ما عنديش، انا راه ما في حاليش، والبزوله راني عاطيني الصداع درك، راهي تتسيل لي بالدم، هي تتسيل، راه هذا راني ما عنديش، راه عندي وليداتي راه باقيين ع صغار، راه ما عنديش فين نمشي. الله يرحم لكم الوالدين. سعادة الملك، السبيطار دايرين لنا، سعادة الملك، سعادة لاله سلمى، الله يعاونهم، راه هما اللي دايرين لنا هادشي. ولكن راه دوك الوزارة كلشي، راه كلشي هما اللي واكليننا، راه ما دايريناش الحق، راه ما دايريناش الحق. راه كلشي عندنا، كلشي الدواء، كلشي عندنا، ولكن فين هو؟ هادشي انا كلشي دايرها بالفلوس، كلشي بتاع حالي، كلشي دايرها بالفلوس، كلشي ملقطاه دايرها بالفلوس. اش غندير انا هادشي بالفلوس؟ ما عنديش، والحالة حال الله، كلشي انا هادشي دايرها بالفلوس، الوراق كلشي دايرها بالفلوس، ما كاين عال ندور ولا قط، والحالة حال الله ما عنديش. انا راني مريضه، شوفوا فيا الاخوان. الرامي ما بغاوش يخرجوه ليا، مشيت ليه وقلت هو درت غوته عليه، مشيت ليه حتى الاربعة. علاش ما يخرجوش ليا الرامي بغيت نخدم به؟ فهمتي؟ شوفوا فيا مريضه تيقولوا لهم مازال ما خارج ليهاش، راه غايب الرباط، مازال تيجي من الرباط. انا مريضه تنموت، واش بغيت نتسنى هنا؟ وانا دافعه 5 شهور هادي ولا 6 شهور وانا دافعه، بغيت عا باش نجري وباش نداوي، وما بغاوش يخرجوا ليا.